شكستي بوم غريب موز بحلم غريب موز دنالم جدرت. كنا نلعب هنيك، كان في شي كل شي كان هنيك. يعني كل يوم نروح ناكل كثرنا، كان في شاط كل يوم نروح نسبح، نخلص الصبح نروح على البيت، نطلع طابة نشتري طابة ونروح نلعب، ونروح كل شي نروح نشتري نلعب ونروح نشتري هذول هنيات السبح، وكتير كل شي نشتري ونلعب هنيك. واي غريب موز بحلم غريب موز دنالم جدرت. بلدي كتير حلوة، كتير طلعنا منها كل ما كانت حلوة. قولي لا يلا. قلت لها اسمي إسراء من سوريا، كتير حلوة. كتير حلوة وكانت كتير شحي، وطلعنا منه وخربت الحياة كلها. حالا ما تو کشورمون علاقه به یه شغلی داشتم که تونستم اونو به دست بیارم، خیلی هم روش کار کردم. اونم کار عکاسی بود. عائلتي وكانوا جيراننا وقرايبنا نروح عليهم بالأعياد بالمناسبات، يعني كنا عايشين كتير عيشة حلوة. وحتى زملاء العمل، يعني أنا كنت أشتغل في شغل شركة أدوية ميديفارم، يعني كتير زملاء كتير حلوين وكتير يعني كنا كتير مبسوطين بالشغل. أنا حلمي كنت دكتورة وأدرس وأكبر وساعد أهلي، ويعني ما بدي هالعذاب كله. يعني ضلينا 6 أشهر هون، والله ما بصير. العالم تصل يومين 3، نحن صرنا 6 أشهر وعذاب وكله مصروف، والله يونان ما عايشة. أنا بدي أطلع على ألمانيا وبدي أدرس وبدي أشوف حياتي وبدنا نشوف شي حياة حلو، وبدي أدرس صير شي، بدي أصير دكتورة. أنا حلمي هيك، بس ندمر كل حياتنا، دمروا كل حلمنا، ما شفنا شي، أحلامنا كلها راحت. بدك قرفانه دانم چوکه دمیترونه ام چاریسانه تیدانه غراض مگی سر هفدی ام رکاتنی ام حتی خوانا بین دی ایسان تینه با ما ام عاجز بن وقتی دیجی تشتاک تینه غنجوانی. اینجا که احساسی زیاد خوبی نداریم، چون کشور یونان هم که قدر زیاد نمیتونه با مهاجر رسیدگی بکنه، نمیتونه کمک دستش بر نمیاد. میگه
احساس خوبی نداریم واقعا. 10 ماه اینجا هستیم، 9 ماه 10 ماه خیلی واقعا بخی خسته شدیم از این زندگی. خب ما در کمپ تقریبا 5 ماه است که در کمپ آمدیم. قبلا یک جای دیگه بودم. دیگه میبینیم اینجا مردم با مشکلات های زیادی روبرو هستند. مشکلات غذا و مشکلات های زندگی که هستن اینجا خیلی واقعا بد میگذره برای همه. شاید باشه تقریبا اینجا 200-300 دانه از این کانکسا باشه که هر کدام اونا 8 نفر 6 نفر 5 نفر زندگی میکنن. زیاد زندگی خوبی ندارن هیچ کس. Afghanistan is not safe right now because every day Taliban with terrorists by the name of Daesh attacked in Afghanistan. We don't have security there. Because of that we came here to have a good security. We don't come here because of money, because of job. We have job in our country. We came here only because of security. خبات أبو مسؤولي ذكر أم سر سيارة خبون من ما قريبو أم درك من سر سيارة خشي سيارات ما هبو مشغول بيه شغل ذكر لأن ما زانن تتكيجان شارع الهر تديد انفجارك تشبو. اخواتي كثير حالتهم صعبة جدا جدا بسوريا. الوضع المعيشي سيء جدا وما فيهم يطلعوا وما في معهم مصاري. هن بسوريا كثير احوالهم صعبة وخايفة عليهم. وتوفت والدتي بالحرب وتوفوا اولاد اختي بالحرب واولاد قرايبينا كلهم يعني كلهم راحوا بالحرب. درباره کشور خود که چیزی گفتنی خاص ندارم که به همه معلوم است که زیاد افغانستان وضعیتش خوب نیست، در امنیت قرار نداره دیگه فعلا. که ما 1 سال است که از کشور خود خارج شدم و تا حالا معلومات دقیق هم ندارم از کشور خود که چی است، چه خبره. خب میشنم در اخبارا میبینیم که هر روز انتحاری است، جنگ است، همه دارن از کشور فرار میکنن دیگه، میان به سوی کشورهای اروپایی پناهنده میشن. Yarmouk, there are two main reasons for the growth of the current strains of European antisemitism. Que se mezcle inmigración y terrorismo, inmigración y seguridad, me parece que es una ofensa. Ha sido en este caso la provocación de una situación de colapso en Siria. المأساة اللي بسوريا اللي يحكي عليها مو مثل اللي يوقع عليها ويشوف الأطفال اللي عم تموت والأطفال اللي عم تصير تحت التراب. هاي هم ما حاسين بيها، أوروبا كلها ما حاسة بيها. هذا مع الأسف أوروبا لا شعوريا. وأنا أتمنى ألحظ أنا باليونان تهدى سوريا وارجع بلا أوروبا ونشحق أوروبا. هيك يعني هيك بنفسي إني ترجع سوريا وأنا باليونان أرجع على سوريا ما أكمل على ألمانيا إن شاء الله يا رب. درختی پیسته بودم در بیابان و تو که یابم ندادی مای تابان. تو که یابم ندادی سبز و دشتم و كتير حلوة. قبل ما أسافر
كتير كانت العيشة كتير حلوة في سوريا وفي مخيم اليرموك. يعني كتير مخيمنا كتير حلو بالنسبة للاجئين الفلسطينيين بسوريا، والحمد لله يعني كنا عايشين كتير عيشة حلوة. أنا قررت أترك البلد اللي أنا ولدت فيه ونشأت فيه ودرست فيه بعد ما صارت الحرب، وبعد ما جوزي يعني الله يرحمه ما عاد اشتغل، وقف عن الشغل، أجارات البيت كتير كانت غالية، وما قدرنا ندفع المصاري يعني حق الأجار البيت. وبالنسبة كمان للإقامات لأولادي، يعني أنا ما معي مصاري أعمل لهم إقامات لأولادي، لازم كل سنة أجدد لهم إقامات. فأنا قررت إنه أطلع وأهاجر علشان أأمن مستقبل أولادي. أنا طلعت وتركت أولادي هنيك بسوريا وجوزي عشان أعمل لهم لم شمل. فجوزي يعني مات على الحدود، توفى في أزمة قلبية. وحرب كثير وتشردنا، واهلي في منهم توفوا بالحرب والعراق الشديد. ما فينا نعيش نحن باولادنا، طلعنا مشان اولادنا من سوريا. حرب كثير يعني. حرب وسيء الوضع كثير من الناحيه الماديه المعيشيه، كله صعب. كله باي مكان نحن ما فينا نعيش نحن الاولاد، خفنا عليهم من الضرب من القصف، لذلك انا خفت على اولادي وطلعت فيهم من الحرب. انتخابات عمد سوري دينا مابون ام كرمانجن ام هنا محرومن شحقي سوري هنا حطا انا كهوي ندانمه وزقيامه بيدك يجي هويامه تنين تشتكي متنين هما اما ام يكجي حكومتها سوري عرضي مش مستندن دانم مغموريا او خستني عرضي مدي مش مستندن عرضي ما ايگو بابو كلمه بكبرا قش داني هبدو قش خوار بچكك جنم بدن هبدو مالا اسد او قيس عربي مغمورش هندا رقاي وطبقه شمر انينه عرضي ما داني وناكي وام بيعرض شنو ام خديه عرضن بامن كارن دولتا اجي هاتم كوخوشي هبونا اجي نداتم چونكي تمو دائما درشيه دابون تمو دائما بن ظلمي دابون و تو روجا كاخوشي ما نديت امجبر شرفيان بلد يعني ديجن سوريا حربه العراق حربه البانا مجل تركيا دد مالا مدجي بمبتاقند مالا مدجي امتينا كشتن كان زانم يبكر ببرابن جو عدالت أوروبا هي مهاتنا أوروبا مت عدالت أوروبا جنابنا با شش موني بهم شرعانه وبني كونادن يعني داخوازيا ماوه بريا زمانه كي دريبكن الرحلة تبعنا كتير صعب. فمن العراق طلعنا لتركيا 14 ساعة بالجبال، يعني كله قنابل. فاجينا على تركيا والتركيا اجينا على المتليني، يعني بحر كتير صعب. فضربني موجين، انا قلت ما اطلع. المهم بعدين قلت يلا يا الله، وحملت حالي وطلعت على البلم. وبلم بنص الطريق يعني وقف. اي والله والله معيشة صعب، يعني ما في حد يساعدنا، يعني منظمات ما في. I can't imagine how I crossed this border because we spent like 18 days in the border between Syria and Turkey. It's very hard and very difficult to cross the border. We spent like 5 hours
to climbing the mountain. And when the army of Turkey catch us and they told us get Syria, it's like go back to Syria. And we come back and we repeat this trip the another day. It's like nine times. It's very difficult for us because I come with my mother. She's old. She's 62, and with my son, he's 6 years old, and he always say, "Mom, I'm hungry. I need water. I'm tired. Someone help me. I can't walk." And two sisters, her husband, her daughters. It's very difficult for us. And when we cross the border, we go from Antakya to Izmir, and we give to the mafia a lot of money. My trip cost me 5,000 euro. I lost all my money in the trip. أول شي طلعنا من سوريا. من تركيا خيو طلعنا من تركيا. رحنا على المهرب. ضلينا بالمهرب كل يوم نروح ونجي ما تزبط معنا. آخر شي رحنا على البلم خيو نفخم ورحنا ركبنا ضلينا ما أعرف كم ساعة ضلينا لما طلعنا من الظلم. و بارها شد ما مرگو تو چشمون دیدیم. زن و بچه من میخواستم من تو راه از دست بدم. من زنم باردار بود که حتی سقط جنین کردیم. بعدين انتقلنا من أنطاكيا على أزمير، قعدنا حوالي 3 أيام، وكانت رحلتنا لأسينا لهون على اليونان بالبلم. هاي كمان رحلة تانية تعتبر رحلة الموت. إذا بدكم نحكي لكم شوي عنها كمان. وقت اللي طلعنا من تركيا كمان طلعنا حوالي 6 الصبح. طلعنا بالبلم حوالي 100 شخص بين طفل ومرأة ورجال. جينا حوالي 10 دقايق أو ربع ساعة تعطل الميتور فينا، ميتور البلم نلتقل كثر ما في تقل بالبلم. الشناتية والناس الموجودين تعطل الميتور. اضطرينا نرجع على الشاطئ. رجعنا على الشاطئ، غيرنا البلم، غيرنا الميتور، وتعذبنا كمان حوالي 6 ساعات. نحن الموجودين بالبلم تعذبنا، لأن المهربين اللي كانوا موجودين بعد ما مشي البلم بأول مرة حملوا حالهم وراحوا وتركونا. رجعنا نحن عانينا كثير حوالي 4 ساعات ونحن عم ننفخ البلم وعم نظبطه ونبعج البلم. وغيرنا الميتور، صلحوه. في شباب كمان هيك عندهم خبرة شوي بالميتورات صلحوا الميتور. رجعنا طلعنا الساعة 12 الظهر من تركيا. كان الموج بيومها حذرونا كثير. جانا اتصالات من ألمانيا إنه لا تطلعوا لأن صار الموج عالي كثير. الموج صار عالي وبده يوصل للساعة 3 العصر إن الموج راح يكون خطير جدا. لا تطلعوا ما طلع. بس نحن اضطرينا نطلع، لأنه إذا ما طلعنا بهاك اليوم كنا راح نبقى أقل شيء أسبوع الثاني بأزمير، لأن الموج راح يعلى حوالي الأسبوع. ما راح نكمل إلا بعد أسبوع. وبتعرف تركيا قاعدة مصروف وكثير وما خلجنا نبقى كثير بتركيا. فغامرنا أننا رح نطلع ونتوكل على الله. طلعنا
حوالي مشينا بالبلم 3 ساعات بالضبط. بس كل 5 دقايق حسينا حالنا رح نموت. كل 5 دقايق حاسين حالنا رح نموت، لأن البلم صار هيك، الموج كتير عليه، المي صارت تدخل على البلم. حسينا انه باخر ساعة انه خلص ما مستحيل نوصل خير وسلام، اللي رح نموت كلياتنا. الأولاد كلها في الأرض موجودين، الأولاد ما بقى يحسنوا يرفعوا راسه لأن المنظر البحر بخوف، مستحيل تشوفوا يعني. فاضطرينا نترك الأولاد بأرض البلم وما نخليهم يشوفوا شيء، ونحن قاعدين فوق حواليهم. بس نحن خوفين أكثر منهم لسه. نحن مو خوفين حالنا، نحن خوفين على الأطفال الموجودة هاي. عانينا كثير كمان من رحلة البلم. قبل 3 ساعات بالضبط ما نوصل على جزيرة كيوس، البلم صار ينفس. مو قلت لك نحن طلعنا من تركيا كان مبعوج، لزقوه على اساس الشباب، بس ما قالوا للموجودين مشان ما يخافوا. بس قبل 3 ساعات بالضبط صار ينفس، إنه مات خلص. هلا هون رح ننام فيها. وبال3 ساعات موجودين في البحر لا كان في خفر يوناني ولا في خفر تركي ولا في شيء ابدا، حدا ينقذنا ابدا يعني بدنا نموت يعني ما حدا شايفنا ابدا. لو غير الرحل الخفر اليوناني شايفهم للرحله، والخفر التركي شايفهم، بس نحن من سوء حظنا ما حدا شايفنا ابدا. البحر خالص فاضي، ما في اي شيء يعني. لو كان وقعانين او غرقانين رح نموت كلياتنا اكيد. والله يوم طلعنا قالوا لنا بساعة تطلعون تروحون على أوروبا، وأوروبا أحسن من تركيا، إنه كنا بتركيا ما إحنا مرتاحين فيها. يعني من الدولة التركية إحنا أكراد، بالنسبة للأكراد مو مرتاحين فيها بالمرة. إحنا ما يعطونا لا حقوق ولا يعطونا شيء، والشغل نروح نشتغل ما يعطونا أجارنا. طلعنا جينا عبرنا على اليونان، صلنا 6 أشهر 3 أشهر ونص بركنا شو اسمه بالجزيرة 3 أشهر ونص، وصلنا 2.5 شهر باركين هون الساعينا. ام هاتن اسينا يكي ما حشتا ام بلكي 20 روجال بدريه كامبا كمان ام درباس نكرن بو ايشه مشوت نجي 4 زاروق بمرنه كشكك مجي هي لقام شلو بدو مد ماي عمري 16 صالي شبر برا من كاريبو اوبانيا شبر وضع ما نقل لكي خشو اول ويدك ماي و4 زاروق بمرقيان بيدك وازو بيلك اخوان مش حبيب ام 20 روجال بيت كابال يوناسمان ام درباس نكرن حتى خدي خيرنا ام لبيدك درباس كرن ودبن كونادي حد بين 6 روجا وبارانك الماء كهبن او قيسة بطاني شاك ام جيش دبن ويدك درزيل ببن وكسك جيب مبناي كسك بمبناي بيدك ام نما زانين بمشوار شكل تشتي هي وشمر بطاني كبينن وبخمناك وإيرو وسبا تشتكي ام منظمات شبي ملتي جو بريشان بوني تخبات شوار ناكن دي بيجين ون بيشتي قراري هاتني تشتك شوار درناك هبه لجوء نخاني نبهرة نسكن تشتك شوار درناك هبه امشي كما شراد جيان ويدكي جشتك دبن كونادي نخوارن وكا انسان ابو نمعامله وكا انسان ابو شت طلبات التهب انتشوار بيجي
وتشتكي بجي ناينه هبيامش دولة أوروبية هي قريك في ملت يرفكه عالم قش بريشان بونه يعني أبكى باقوم تيدي زيدي 4000 إنسان تيدنه هفدو خوارنه قش دبن كونادنه قش رزيل بونه نخوارناواتي خوارن نيبه دربيجي خوارنه سياريج داناخينن براستي از بيجن خوارنه سياري داناخين خوارناوان ناي خوارن قش دا بيجن وحاوية زبالة ودمشن المهم أو بري خو بستينن وبراسر بشتافالا جينا بستينن وأو موظف شخور خواتا خو بكن وأهل يونان بيزنجين ببن سر بشتافا لاجئين إيه عراقي بي ولا إيه سوري بي ولا إيه لكويدة كي هاتبن سر بشتاوانا كي دعيشن والله القعدة هون بالكب يعني شوية مثل يكون واحد بالسجن يعني شوية كالسجن احنا فايتين فيها لا في حرية لا في شيء لا في شيء سجن احنا داخلين فيها ونتمنى من الشعوب كلها انه بكي يطالعون الشعب السوري للافضل شوي انه هربنا من الموت وجينا انه نرتاح هون شوي وجينا هون لحد الان احنا بالسجن دايرنا كله مسكر واذا بدنا نطلع البوليس يقولنا وين وزفايش تبعكم نرجع يقول وين وزفايش تبعكم تقول انه جايين احنا مو بيوتنا هون الوضع تعبانه معنا بشكل عام مو بس انا لحالي بشكل عام على الشعب السوري كامل كردي او عربي او مسيحي او تشيشاني او ايش ما كان يكون اللي 9 أشهر لهلا ولا بين معي أي شيء. حطينا محامية والحمد لله المحامية كثير كويسة وعم تساعدنا، بس ما يعني بجوز الظروف ما تسمح لنا نطلع، خايفين يجينا رفض، خايفين يجينا يعني قبول، يعني قلقين جدا. يعني في قلق من انه ما نسافر على الاولاد، وهي انا اللي هلا عم عاني منه، انا وعائلتي كلياتنا، يعني عم ننام ونقعد في قلق كبير انه كيف شو بده يصير فينا اذا بقينا في اليونان. يعني نحن ما في سبل معيشه باليونان، اذا بدنا نضل باليونان لا في بيت، لا في راتب، لا في مثلا مكان للعيش فيه، لا يعني نوب ما في. يلا يا ولاد الحرام صدقوا تقطع. قبل از اینکه اروپا بریم در افغانستان احساس ترس، احساسی که سرنوشت ما چی خواهد شد، آینده ما چی خواهد شد، همش درباره فکر میکردیم، درباره که هم در همه جا در همه کشورها معلوم است که افغانستان خیلی وضعیتش خراب است. اونجا فکر خوبی نداشتیم و اینجا آمدیم. الان هم 10 ماه است که اینجا هستیم. اینجا هم که اصلا در 10 ماه تا حالا یک روز روی آرامش زندگی نکردم و فکر خوب در سرمون نزد، چون همش فکر ما می است که باید از این کشور بریم یکم پیشتر، کشورهای دیگه. احساس خوبی که نداریم زندگی کردن اینجا، واقعا احساس خوبی نداره برای هیچ مهاجری، چی افغان، چی سوریه، چی ایران، چی عرب، عراق، هیچ فرق نمیکنه. ولی تفاوتی هم کمی تفاوتی میبینیم، چون میگه در کشورهای اروپایی فعلا که عرب،
سوریه عراق اینا در اولویت قرار داره و افغانی و ایران و مثل مهاجر پاکستانی اینا در درجه دوم اینا هستن دیگه. در اولیت عرب است، عراقی، سوری اینا. این تفاوت است. يعني يختلف كل شيء يختلف. لما طلعنا من سوريا كنا طالعين على اساس نروح لعند اخوي ما نتعذب بالطريق، ما نتعذب بالوقت هذا كلياته. يعني صار لنا سنة هون ولسه على الطريق قدامنا ما يعلم فيه الا الله. يعني لو هلا كنا صرنا مسلمين كان هلا ايام ادرس كان قدمنا لجوء بألمانيا وبلشنا بأوراق أهلي وجمنا. يعني كنا اجتمعنا كلياتنا العائلة الفاميلي كلياتنا يعني كنا اجتمعنا في ألمانيا. تأخرنا كثير، تأخرنا سنة. I think Europe it's a big lie. Before we heard about Europe, it's like heaven. But now, of course not. No. Syria before the war, it's perfect country. But you know, we ran away from the war. We need safe country for us, for my children. We need to education for our children because not the armies, the tourism, they destroyed everything in Syria. And I can't take my son to the school and there is rocket above my head or there is a car booming or something like this. It's very hard for us. And we have a decision with my families. We need to go to Europe to maybe look for a safety country. But when we come, they are very, sorry for that, but they are very rude with us because our application, it's very slowly. We spent like for months here and we didn't take one interview. تخلي الدهن على النار وبعدين يونان بطيخ يونان. كنت بتوقع انه اوصل على اوروبا بنشوف شي حياة حلوة لانه تعذبنا كتير بالطريق والعالم كلها كانوا بيقولوا يومين 3 بيوصلوا على اوروبا ونحن لهلا صار 6 أشهر بأوروبا بيونان ولا لسه يعني مو عايشة يونان ابدا مو عايشة. على أساس إن أوروبا حرية ودراسة وأطفال تاخد المرتبة الأولى بالدراسة. جينا لهنا اليوم 10 أشهر سجلوا الطفل بالمدرسة بعد عناء طفل، وعندي طفلتين من دون مدرسة عشان خطأ موظفين اليونان عملوا لي بنتي الصغيرة الكبيرة عمرها 5 سنين وصغيرة هو عمرها. هذا اللي اكتشفته بأوروبا، إنها أوروبا فاشلة. لا يرثى لها، بل أكثر من القذارة، أكثر من القذارة.
اليونان عامة كلها يعني صفت لنا سجن، يعني أسر مأسورين باليونان نحن السياسيين بأوروبا وضينا عن أوروبا. هاي بدي أقول. I decided to continue because the situation was very bad in Greece. I decided with friends, with my wife, to continue to Serbia, to Hungary. When we arrived to Serbia, the manager of camps, they sent our list to government, I don't know, Serbian or Hungarian. And after 1 month, they told us which number our list. For example, my list was 61. After 9 months, the Subotica administration called our manager and they told, send these people to Subotica to go inside Hungary, legal. In Serbia, we stay about 9 months waiting for our list. After 9 months, we go to close camp or jail. We call this jail, but it's close camp. We stay in close camp about 2 weeks. After 2 weeks, they send us to open camp. This camp is near from Slovakian borders, and we are waiting for documents from Hungarian Republic. Legally, I tried 1 time. It's 5 months before with Pakistani smugglers. It's near from Subotica, and the police catch us. We was 40 person, 40. The 35 person go inside Hungary. We are 5. The police catch us. He start beat us. And we stay under rain from 12 night until 4 morning. They have dog, police or the police dog. They have this dog, and he has something iron in the mouth. And let this dog to catching us, to play with us too. But they were very, very bad police. I try to because it's long time wait in Serbia. I tried 1 time, and after this 1 time finish. You know, our life is not safe in jungle. Here, anytime we sleep in jungle. Last night we saw a big snake, and you know, if this snake bite and our death, life is not safe. And our request to your all government, please open the border. Many people go to Hungary, but police catch and dogs, people sit down, and sometimes spray, eye spray and different police style. When sometimes kicks, some people broke sometime finger. Police.
مرحبا، أنا اسمي رهيفة إبراهيم سليمان. عمري 34 سنة، وأنا ولادتي بسوريا دمسقس. وأنا طبعا كمان من المهاجرين غير الشرعيين للدول الأوروبية، وأنا هلأ بألمانيا، وطبعا طلبت لجوء والحمد لله معي إقامة 3 سنين، وولادي كمان معي. كتير في ناس عرب هون كتير حرام بحاجة إنه حدا يترجم لهم ويساعدهم. أكمل دراستي، أكمل طبعا لغة، وحابة إنه أدخل تمريض، أدرس تمريض، وبدي أتعلم السواقة وأدرس أولادي، أعلمهم بأحسن مدارس، لأنه حابة إنه يصير وضعي ووضع أولادي بالنسبة للشغل وبالنسبة للدراسة كتير منيح. أنا اسمي خديجة، عمري 39 سنة. أنا أجيت من سوريا. أنا عايشة بالدنمارك صار لي 3 سنين. لاجئة، بس أنا ما بحب أكون لاجئة، بس لاجئة. حلو الشعب الأوروبي ونحن حلوين، بس في اختلاف، بس احنا عنا ثقافة، هو عنده ثقافة. يعني الثقافة إذا اندمجت دائما الثقافة بتندمج، بتعطي شغلة تطور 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 تطور. بس لازم نحن نتقبل الثقافة الأوروبية، وكمان الثقافة الأوروبية تتقبلنا لحتى نقدر نتطور مع بعض. بس إذا هني ما تقبلوا نحن ما تقبلنا، ففي مشكلة بتصير. أنا اسمي سامر من نكرات سوريا، من مدينة القامشلي. أنا هلا صار لي بسويسرا، راح أطبق السنتين بكانتون فالي. صراحة الشعور ما بينوصف، صعب كتير. عم نلاقيها كل يوم، عم نحس إنه بعيدين عن بلادنا يعني، وعم نشتاق كتير لبلادنا ولأصدقائنا ولأحبائنا، وبالأخص الوالد والوالدة. يعني شعور ما بينوصف وصعب جدا. مو بس أنا، كل إنسان طلع من سوريا وصار في أوروبا بيشتاق لبلده وبيحن لأرضه ولشعبه ولأهله. تاريخ وصولي إلى أوروبا 21/9/2000 قبل 21/9 بأسبوع تقريبا أنا وصلت أوروبا 21/9/2015. أيوة، البلد الأول اللي وصلت له بأوروبا اللي هو اليونان. أعيش الآن في بلجيكا في مدينة أنتوربن. شعوري حاليا عن الذين يعيشون بعيدا عن أحبائهم يعني شعور كلش صعب. ما أقدر أنه أوصفه، لأنه ما حكيت ما وصفت، تبقى بس تفهم هالحالة اللي أنا بيها عايش بيها إلا تعيشها. فأتمنى ما حد يمر بهالظروف هذه. وصف يوم يعني تقعد الصبح مجرد انه انت ببيت وحدك، تحس بعالم وحدك، تحس انت وحيد عايش بهالكون، مهما كانت الناس اللي حواليك اصدقاء معارف دوام شغل مدرسة، كل هالظروف انت تحس عايش وحدك، مجرد انه الوحيد انت بهالكون.
يعني فرق كلش كبير وين كنت عايش بنص أهلك، تقعد تصبح بوجه والدتك والدك اخوانك يمك، ضحكة اكلكم شربكم، حسه يعني شبه الميت. يعني هو الميت بس مجرد انه ذاك مدفون تحت الارض وهذا فوق الارض. خدي هوار وهيبياما دولتي أوروبية هي غوريش مرفكن وأمنا في شعبي الواد نرن أمنا في شعبي الواد نرن غوريكش مرفكن وأملتا يا بجين ويدكي وخباتك إيش في ملت يربكن. If some days I am in safe place, I want to be a social worker because I need to help a refugee because I am refugee. اتمنى انه يكون حل لهاي الشغلات قبل ما يفكرون انه شلون يلقون حل للاجئين اللي موجودة ببلدانهم. اذا لقوا حل لهذه البلدان اللي حاليا تصير بها نزاعات، تلقائيا راح تنحل مشكلة اللاجئين في البلدان الأوروبية وغير الأوروبية. والله مستقبل ايش نريد؟ يعني نريد بس الرياحة، نريد ما في يكون حروب، ما في شيء، ما في ضرب وما في شيء، بس يكونوا مرتاحين. بالنسبة لأولادك شو؟ بالنسبة لأولادي بس أشوف أولادي وشيء أصلا اللي عند أولادي، غيره ما في شيء. در مورد آینده والا فقط آرزوم اینه که من بچه‌م به یه مرحله‌ای برسه. ما که دیگه از نظر آرامش قلبی روحی افسرده شدیم. بدي بالمستقبل حياة حلوة لأنه ما شفنا شي من الدنيا. حلو. بدي أروح أدرس، بدي أشوف حياتي، بدي أدرس، بدي يصير شي. كل أحلامي تدمروا، داعش دمروا كل حياتنا، أحلامي كل شي دمرونا. I want to continue my education and I want to learn something. I want to sport because I'm jobless right now. I don't have school, I don't have anything. يعني از چوا بیجم يعني چوا از جانت خوازم از ببم طیرک و از بفرم هارم سر مالا خوال جنا خوال